السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي يا جماعة الماتش انتهى بتعادل الأهلي 1-1 في المباراة. كان فيه أحداث كتيرة. كان فيها الأهلي بسم الله ما شاء الله نازل يعني بيتسابقوا على مين ضيع الفرص. مباراة كان كده كده كانت مباراة تحصيل حاصل ملهاش أي لازمة. الكرة كان بيجرب بعض الأفكار وشفنا احنا الفرص، شفنا احنا لعيبة الأهلي كان بيتعازموا على بعض مين يضيع الكلام دون. مالناش دعوة في الحوار ده، احنا دعوة بس نتكلم في حاجات بره الماتش دلوقتي. إمام عاشور زي ما احنا شفنا إمام عاشور قاعد مع الجماهير وكل حاجة، والجماهير النادي الاهلي اللي كانت عماله تقول امام عاشور كل الدعم اللي اتكسر خلاص اتلم، امام عاشور ابننا والكلام دوت. نفس الجماهير كانت بتقول لك صالح سليم مش ناسينه، امام عاشور مش عايزينه. نفس الجماهير دي نفس الجماهير اللي بتهتف دي. كده كده يا جماعه قلت لكم حوار المبادئ والقيم والكلام دوت ده كله مش لازمه، اعلام وخلاص وبس. انا في هداء في جماهير النادي الاهلي عملت هتاف، ده مهم جدا يا جماعه. وهتاف انا شايفه ان هو فضيحه في حق نادي الزمالك. جماهير النادي الاهلي طلعت تقول لك عندنا امام عندنا كهربا احلى هديه من مرتضى. يعني بص بيقولوا ايه، عندنا امام عندنا كهربا احلى هديه من مرتضى. يعني انت خليت جماهير النادي الاهلي بتشكرك عشان تعرف ان انت شغال لصالحهم مش لصالحنا. ده احتفال كارثه. معنى الاحتفال ده في حاجتين، الاحتفال ده المفروض حاجتين بس. لو اي اداره فاهمه كوره ومحترمه، يا اما تعمل رد فعل ترد على الحوار دون، ان انت اتعلم عليك مش مره، اتعلم عليك مرتين، وتعلم عليك في نجمين كانوا مكسرين الدنيا معاك ساعتها. اتعلم عليك في كهربا وفي امام عاشور. فانت تقدر تعلم عليهم مثلا في عبد القادر، مثلا في حسين الشحات، في ديانج، انا في عبد المنعم. تقدر تعمل كده؟ ولا انتوا طالعين بس اللي طالعين تحوروا على الناس مرتضى منصور اسد، مرتضى منصور حمى النادي. ده مرتضى منصور جماهير النادي الاهلي بتشكره. شفتوا احنا وصلنا جماهير النادي الاهلي بتشكرك انت عشان هو جماهير نادي الزمالك بتشتمك. انت ماشي ازاي؟ الجماهير اللي بتشكرك دي معنى كده الجماهير اللي شايفاك انت شغال لمصلحتها، والجماهير اللي مش عايزاك دي الجماهير اللي شايفاك انت شغال لمصلحتها. فالجماهير بتوريك بس، فانت يا ترد زي اي مجلس مفروض قوي واحنا جامدين وبنطلع نار من بقنا، يا اما تطلع تعتزل تقول يا جماعه مش قد المسؤوليه. انا الخطيب علم عليا كذا مره، الخطيب علم عليك في امام عاشور، كهربا، القندوزي، يا مروان عطيه، اي لعيب تفكر تجيبه ويتعلم عليك من الاهلي. ودلوقتي بقى بيراميدز دخلت معاه على نفس الحوار بتاع الاهلي. بقى انت بقينا ملطشت الفرق كلها، اللي عايز ياخد مننا لعيب بيمشي. فدلوقتي جماهير النادي الاهلي تقول لك احنا عايزين فتوح وزيزو، قفلنا اللعب على كده. وانا في وجودك ممكن عادي اتوقع اذا فتوح يمشي، بالذات مش زيزو، ممكن فتوح هو اللي يمشي. هل هنشوف رد فعل قوي من الاداره ولا بوم طخ والكلام دون؟ وكمان كابتن خالد الغندور يا جماعه، كابتن خالد الغندور طالع قناه نادي الزمالك يقعد يهلل ويصيح وصفقه امام وطلع النهارده على الراديو يقول لك صفقه امام صفقه قويه جدا وهتفيد النادي الاهلي جدا فنيا والكلام ده. انا عايز اعرف انت مين فيهم، يعني انت الخير ولا الشر؟ تطلع على قناه الزمالك تقعد تطبل للمستشار وتقعد تقول تحامي عنه، وتطلع على قناه اون المحايده تعمل نفسك محايد. انت كده ماشي حسب الشغل وخلاص. انتوا هنا عايزين نقول ماشي، عايزين نقول امين، بس ده حوارك انت. وبرضه عايزين نتكلم عن حته صغيره من المذيع محمد الكواليني. المذيع محمد الكواليني يا جماعه هو طالع يحفل على جماهير النادي الاهلي، ده اللي انا اعرفه بالعقل وبالمنطق. راح يقول لك اهلا بك يا امام في نادي البطولات ونادي القرن والكلام دوت. امام لاعب ملتزم بقيم ومبادئ النادي الاهلي. فعلا امام لاعب ملتزم، ان هو قاعد يشتم صالح سليم ويشتم جماهير النادي الاهلي ويضرب وليد سليمان ويشتم في الخطيب ويشتم في كل ده. فعلا هي دي مبادئ النادي الاهلي، ده على حسب كلامك انت. احنا هنجيب بقى اللعيب دي مبادئه، ده مبادئ النادي الاهلي على حسب كلامك مش اكتر من كده. يا جماعه كده كده هو ماتش ملوش لازمه، حتى لو الاهلي كسب الاهلي خسر، كده كده هو ماتش ملوش لازمه. بس الاهلي المباراه اصلا اللي كان الاهلي ممكن يخلصها في الشوط الاولاني اصلا مش 1 و2، الاهلي كان ممكن يخلصها 10-0 في الشوط الاولاني. اللعيبه كلها كانت بتفنن ان هي تضيع كوره. فعلا الخطيب البابا اهو زي ما كمان بتقول علم على المرتضى مرتين. في الاول وفي الاخر يا جماعه ده مش هيتحل. نادي الزمالك مش هيتقدم الا بازاله المجلس الموجود دلوقتي. في الاول وفي الاخر يا جماعه ده شخص واحد دلوقتي مفتوحه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.